va؟ ضربة. الحمد لله. ما تقلقش في ماتش نيجر؟ لاباس. الحمد لله، ان شاء الله معناتها يكون حاضر بقدره ربي. contusion صغيرة ما تكتسيش خطورة كبيره. مادام تضحك مالتي سامي، شنو التغييرات باش يكونوا على التشكيلة الاساسية؟ صابر الاكثرية ما ينجمش يلعب، صعيب شويه، وباش يدخل يوسف في les couloirs. بس صابر شكون؟ امين الشرميتي. البارح تقريبا ربع ساعة الاخرى انت واسامة دراجي من بعد ما كمل l'entraînement حتى خرجت انت وياه، هذا اللي فما خدمة spéciale. اسامة لاعب موهوب، لاعب ممتاز، امكانياته فنية كبيره. شكوه في روحه في فترة ما. on a besoin de دراجي، que ce soit في ال Coupe d'Afrique هذه ولا بعد ال Coupe d'Afrique هذه، وان شاء الله معناتها يكون من اللاعبين اللي une carte اللي تنجم تكون très efficace وتكون bénéfique ل l'équipe nationale ان شاء الله. خدمة نفسانيه بالذات مع الدراجي، ماهيش معناتها بدنية او فنية. ما هو ناقص حتى شيء دراجي، لا مستوى فني لا مستوى بدني. مقلق نفسانيا شوية نوعا ما، نحاولوا معناتها باش نتعاملوا مع الوضع اللي يعيشه هو.